بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث اليوم مختلف شوية عن برمجة المواقع، ولكن بتعلق في الموضوع نفسه. مين منا ما بيحمل الجوال؟ كلنا طبعا بنحمل جوال، وكلنا في عنا جوالات، لكن هل هناك برامج معينة من خلالها نستطيع أنه نبرمج عن طريق الجوال ونستعرض أعمالنا عن طريق الجوال؟ طبعا في من البرامج الحلوة والجميلة والرائعة اللي ممكن أنت تستخدمها في البرمجة عن طريق الهاتف، هو عبارة عن البرنامج اللي هو اسمه اي كود. اي كود زي ما انتم شايفين من البرامج الحلوة والجميلة والرائعة اللي ممكن أنت تقدر من خلال الموبايل تبرمج أي موقع وتعمله ريسبونسيف على كل الشاشات. طبعا هفرجيكم أول شيء كيف بتحمل البرنامج هذا. طبعا لو رحنا على صفحة الجوجل وكتبنا اي كود، هيطلع معك في البحث الشغلات اللي انت شايفها. بروح بنضغط على الاي كود باورفول كود اديتور، بنضغط عليه زي هيك، تطلع الصفحة الرئيسية تبعت البرنامج. هاي الصفحة الرئيسية تبعت البرنامج. طبعا من خلال أيقونة الداونلود بتقدر تحمل البرنامج. طبعا بوجهك على صفحة الجوجل بلاي وبتحمله بشكل تام. طبعا في حاجات كتير حلوة ممكن انت عن طريق الأيقونة هذه اللي هو مكتوب عليها جوينت اور تيليجرام جروب فور لاتست ابديت، بتضغط عليها بتنضم. لو في عندك تليجرام بتنضم لصفحة التليجرام الخاصة فيهم، وبتشوف أحدث الحاجات، أو ممكن تسأل عن أي حاجات ممكن بدك إياها. طبعا هفرجيكم الصفحة إن شاء الله رب العالمين. يعني لو طلعنا من هذه، طبعا في حاجة تانية هنحكيها قبل ما نروح على الصفحة. هو عبارة عن الهاكرز كيبورد. الهاكرز كيبورد من الكيبوردات الحلوة اللي ممكن انت تستخدمها في البرمجة، لانه محطوط فيها كل حاجة. ان شاء الله هلا بفرجيكم، ممكن تحملها طبعا من جوجل بلاي. حفرجيكم في الكود نفسه الحاجات الحلوة الجميلة اللي فيها. طيب رجعنا بالنسبة لصفحة التليجرام. يعني أنا لو طلعت من هنا ورحنا على صفحة التليجرام بنلاقي اللي هو الاي كود هذا، بنضغط عليه بنكتب اي كود. هو طبعا بضمك عليه لو في عندك هاي الاي كود. الصفحة الرئيسية تبعته ممكن تسأل أي حاجة بدك إياها، طبعا مفتوح بإمكانك تسأل أي حاجة عن البرنامج، أي إشي بدك إياه بتسأل عنه. طيب نرجع للاي كود. لو فتحنا الاي كود نفسه البرنامج، هنفتح حلقة إن شاء الله المشروعين اللي احنا اشتغلنا عليهم، حطيناهم على صفحتنا. زي ما انتم شايفين هذا البرنامج اللي هو برنامج الكومباني أو التمبلت تبع الكومباني. بتلاحظوا هنا في زر عامل زي المثلث من فوق، لو ضغطنا عليه هيفتح لك المشروع اللي اشتغلناه مع بعض بكل خصائصه، ولا في حاجة متغيرة، نفسه بالضبط اللي احنا عملناه طبعا على شاشة الموبايل. لو احنا سكرنا هذا ورحنا فتحنا مشروع تاني، هنفتح المشروع التاني اللي انا شاركته كمان على صفحة الموبايل، اللي هو عبارة عن السفرة، وعملنا له سيلكت فولدر. ورجعنا تاني هنا فتحنا السفرة وحطينا الاندكس تبعه وعملنا له اوبن. حيطلع السفرة زي ما احنا اشتغلناه على صفحة الموبايل كمان، زي ما انا اشتغلته بالضبط، زي ما انتم شايفين بشكل رائع وشكل جميل ومميز، ولا في اي حاجة بتنقص. يعني بيطلع لك كل حاجة موجودة فيه. طبعا البرنامج هذا كمان في حاجات كتير حلوة، زيه زي اي محرر اكواد. يعني انا لو طلعت هنا في النهاية عشان افرجيكم بس شغلة، آه، اللي هو كتير منا ممكن يكتب الكود من اول، يعني في بداية التعلم بيكتب الكود كله تبع الدوك تايب كله بشكل كامل. وفي اختصارات بسيطة ممكن انت تعملها زي الفي اس كود.
تحط علامة الاستفهام وتضغط تاب او انتر، بطلع لك كل الحاجات تبعت الكود او التمبلت. هنا نفس الاشي. انا ايش بعمل؟ ممكن اكتب علامة الاستفهام هذه اللي هي موجودة في الكود اللي هو تبع الهاكرز كيبورد، ونضغط تاب، فبيعمل لك الكود كامل زي ما انتم شايفين، اللي هو ايش الخاص بال HTML. تاني شغلة، انا لو بدي اعمل كومنت زي ما احنا عاملين هنا، زي ما انتم شايفين هنا، في هنا كومنتات قبل كل ديف والتاني عشان يبين البداية والنهاية تبعت الديف او الكلاس او السكشن. زي ما انتم شايفين هنا اند فوتر. انا لو كتبت هنا فوتر، لو كتبت فوتر وطلعت منها وعلمت عليها زي هيك، علمنا عليها بشكل كامل، ورحنا ضغطنا اللي هو عبارة عن تاب، ضغطنا اللي هو كنترول، اللي هو هذا في الصفحة هذه، في لوحة الكيبورد ضغطنا كنترول وباك سلاج، فبيعمل لك كومنت بشكل رائع وجميل زيه زي أي محرر. تمام. تاني شغلة، أنا لو بدي أكتب أي حاجة زي محررة الفي اس كود، لو كتبت ديف زي هيك ديف وضغطنا تاب، بكتب لك التاج كله. وهذا الاشي كمان بالنسبة لكل حاجة انت بتكتبها. لو كتبنا ايه، لو كتبنا ايه، رجعنا تاني كتبنا ايه وضغطنا تاب، كتبنا ايه وضغطنا تاب، بيطلع لك نفس الاشي كل الحاجات اللي انت التاج تبع الايه بشكل كامل متكامل بدون اي مشاكل. يعني محرر جميل وحلو ورائع. لو طلعنا هنا الثلاث نقاط هدول اللي على ايدنا اليسار، لو ضغطنا عليهم بيجيبوا لك الحاجات الرئيسية تبعت الكود اللي ممكن انت تستطيع تتحكم من خلال الاسطر، من خلال الاسطر. يعني مثلا بدك تفتح سطر ملف جديد، ايش بدك تضغط كنترول تاب. يعني حاجات كتيرة ورائعة. يعني من الحاجات التانية الحلوة والجميلة في هذا المحرر، انت لو طلعت على ضغطت الثلاث نقاط اللي هم في الزاوية العليا من هنا ورحت على السيتنج، بتعمل سيتنج لكل حاجة للمحرر اللي بدك اياه زيه زي اي محرر. لو اطلعنا على البريفيو مود ضغطنا عليها، طبعا انا حاطها هنا ان اب، يعني طلع لي المحرر، طلع لي الصفحة في الاب نفسه، لكن انت ممكن تحطها في البراوزر. يعني انا لو ضغطت على البراوزر تمام زي ما انتم شايفين، وطلعنا تاني على شغلنا بال HTML بموقع الكومباني وضغطنا، حيفتح لي اياه نرجع تاني زي ما انتم شايفين، فتح لي اياه بلوكال هوست، بلوكال هوست بشكل رهيب جدا بدون اي مشاكل. نرجع تاني ونرجع هنا بنحطه على السيتنج ونحطه بنفس الاب ان اب احسن حاجة. بعدين الثيم، في عندك ثيمات كتيرة ممكن انت تستخدمها. يعني انا من الثيمات الحلوة والجميلة اللي انا بستخدمها ومريحة للعين هي عبارة عن تيم دراكولا. في حاجات كتير ممكن انت تستعرضها وتحط اللي بدك اياه وتكتشفها لحالك. كمان نفس الاشي هنا، يعني محرر رائع وجميل، ومن المحررات الرائعة والذكية اللي ممكن انت تكتب فيها الأكواد عن طريق التليفون. حبيت أشارك في الموضوع، إن شاء الله بنال على إعجابكم. وبتمنى أنه هذا يكون الفيديو مفيد للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.